قيس سعيد. عزيزي قيس سعيد. تنجم تقول وين معناتها باش تحكي يقول لك امور مادية بحته. لا لا مش امور مادية، كانت الامور المادية نجم نتجاوزوها بارادتنا.